عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. المهم المقدمه ديالي راكم حفظتوها وعرفتوها وكل شيء حفظنا الحمد لله. مرحبا باللي اول مره كيشوف الفيديوهات ديالي، كنتمنى يشوف الفيديوهات ديالي كلهم وراه غادي يعجبوكم وغادي تولوا من المتتبعين ديالي ان شاء الله. اليوم هذه في اطار الروتينات ديال اشنو كنقاد انا في هاد كورونا، حيت انا بخاص كان غير الا مرضت ولا شي حاجه عاد كنبدا كنطيب لداري، سينون كي كتعرفوا راني خدامه. فهاد اليوم اختاريت نجيب لكم السرديل. ها هو كتشوفوا السرديل صويري، الناس ديال اسيل، الناس ديال صويره، الناس اللي عندهم السرديل زوين يجربوا هاد الغوصيت ان شاء الله الرحمن الرحيم تعجبكم. هذا اجتهاد الشخصي ديالي انا، هكا كي كندير انا للسرديل الاغلبيه. تبعوا معايا المقادير وغادي نطيب او ميم طون كنهضر باش بلا ما نضيعوا الوقت طويله في المقادير. على الطريقه نتبعوا الطريقه. يلا الشرموله ديال هاد ديال هاد السردين، ها شنو غادي نحتاجو؟ مقله فوق العافيه، غادي نديرو الزيت، بغيتي زيت العود بغيتي زيت المائده ديري اللي بغيتي، انا درت غير زيت المائده. كنشدو واحد البصله ولا جوج بصلات ولا ثلاثه على حسب الكميه اللي بغيتي ديري نتيا. كنشدو بصله كنحكوها، هانتوما كتشوفوا، وكنشدو الثومه حتى هي على حسب الحوت اللي عندكم وعلى حسابكم نتوما شحال كتبغوا ديال الثومه. انا كنبغي الثومه ديال الثومه. وكنشدو القامه عادي اللي كديروا في السردين، التحميره، الملحه، الزعفران، الكمون. كنشدو كلشي كنديرو هنايا، وكنديرو الحامض. الحامض حتى هو على حسب الذوق ديال كل واحد، كاين اللي كيبغي الحامض كثير وكاين اللي كيبغي الحامض قليل. انا تعجبني يكون السردين حامض. وكنشدو الهريسه حتى هي على حسب واش عندكم الدراري صغار ولا لا. انا جو بريفير نقص كاع من الهريسه، خوات ليا كثيره، وعلى حسب الهريسه واش حاره ولا ما حاراش. صافي كنشدو هاد القامه اللي درنا كنقلوها مزيان. علاش انا شاك فوا كنبغي ندير السردين كندير بهاد الطريقه؟ علاش؟ باش القامه اللي كتكون في وسط الشراكي كتجي طايبه، ماشي نتوما كتاكلوا وداكشي كيتغزز في فمكم مازال ما تيكونش طايب. داكشي علاش كندير انا هاد الطريقه. المهم اللي بغيت نقول لكم انا راه غادي نديرو اليوم بجوج ديال الطرق وانتم غادي تشوفوا. كندير قزبر ومعدنوس ديالي عادي من بعد ما غسلته وقطعته. هاد الشرموله انا كنقادها كتجلس عندي حتى 3 شهور في الثلاجه، ما كتخسر ما والو. اشاك فوا كان عندي السردين ولا انا راه كنت نبيعو في رمضان، كنبيعو شراكي في رمضان اشاك فوا وكانت هاد الغوصيت ديالي مطلوبه، زعما الناس بزاف تيجي تيقول لك بغينا داك السردين ديالك نتيا. كندير بحال هكا، كنخلي ديك الشرموله كيبقى ليا غير كندير السردين وكنقليه والسلام. كندير بحال هكا كي كتشوفوا، وكنزيد الماء. قولي تقريبا انا غادي ندير واحد نص كاس عنبه، وغادي نسد عليه وغادي نقراص البوطه وغادي نخليها طيب على خاطر هاد الشرموله. منين طيب نتلاقاو باش نكملوا الفيديو. الشرموله كي كتشوفوا ها هي كطيب، او ميم طون نخدموا اشنو بغيت ناكل مع هاد الشراكي. غادي ندير زيت العود، كنفضل زيت العود، وغادي ندير الزبده. المهم غادي نقاد لكم الروز بواحد الطريقه فريمون كيجي بنين بزاف. هذا الروز راه كنرافقو انا مع اي حاجه، الدجاج مشوي، اي حاجه درتها الا ما كندير هذا الروز معاها. دجاج مشوي، لحم قطبان، كلشي تقريبا كاع داكشي اللي كندير غادي نقليهم
وغادي نقلبوط على هاد البصله وغادي نخليها حتى تنزل فريمون تنزل مزيان مزيان مزيان. ونتلاقاو باش نقول لكم اش كندير عليها باش ما يجيش الفيديو طويل. كندير الثومه تقريبا 2 ديال الدراس، وكيف ديما كنقول لكم على حسب الكميه. صافي هاد القامه اللي غادي ندير في الشراكي هانتوما كي كتشوفوا كنظن راه كتبان لكم طابت زوينه معلكه. اش غادي ندير دابا؟ غادي نهز، حيت هاد الشراكي بغيت نديرو على 2 ديال الطرق. غادي نهز النص ديال هاد القامه، ولا شاطليه غادي نزيد عليها شويه ديال الزيت وغادي نديرها في قرعه وغادي نخليها حتى تبرد مزيان مزيان، وغادي نديرها في الثلاجه. اشاك فوا عندي شي حاجه بغات القامه ديال الشراكي ديال الحمر غادي نشدها. غادي نشد هاد القامه اللي بقات ليا، غادي نزيد عليها الروز. كيف كتسمعوا الروز كيجي داكشي رائع. انتما كتشوفوا ما غاديش نكثر بزاف، بارك عليا. وغادي نخلط هاد الروز مع هاد لاصوص. جربوها وردوا عليا الخضر، قولوا لي كيفاش جاتكم. غادي نزيد شويه ديال الحامض، انا كي قلت لكم تنبغي يكون حامض. هذا الرز راه بعض المرات كندير غير هاد الطريقه وكنحطو، والله العظيم ما تشبعوا منه، كيجي بنين. صافي وغادي نحط هادشي يبرد. البصله ها هي مزيان. دابا كنشد الفلفله اللي قطعتها ملونه حمراء وخضراء، غادي نشدها، غادي نزيدها على هاد البصله. شفتوا البصله راه تحرقات كاع واحد شويه منها اللي كان في الجنب ديالها سميتو. المهم نصيحتي خليها حتى تنزل. غادي دابا عاد غادي نزيد القامه عادي، الملحه، شويه ديال سكينجبير، شويه هاد الخرقوم المدقوق، البزار، وشويه ديال التحميره. السودانيه اللي بغا حار يديروا حار، اللي ما بغاش حار ما يديروش حار. المهم انا هذه هي القامه اللي كنكتفي بها. غادي نخليها حتى هي تنزل مزيان ونتلاقاو من بعد ما شوفوا كي كتولي، شوفوا كي كتجي مضغمره. يا سلام. دابا اشنو غادي نزيد؟ عندي الروز سلقته ودرتو كيتصفى. الروز عادي، الروز عادي، انا ما كناكلش الروز كلاصي، داكشي علاش كندير الروز عادي. اللي بغى الروز كلاصي يدير الروز كلاصي. غادي نشد هذا الروز، غادي نمرمدو مزيان في هاد الفلفله والبصله. غادي نزيد قزبر ومعدنوس، وها هي واجده عندي. راه والله العظيم الا بنينه بواحد البنه رهيبه. اللي ما بغاش يدير التحميره ما يديرهاش. انا بعض المرات راه غيجيكم، حيت هذا راه كنديرو بزاف كي قلت لكم مع الشوا مع هذا، بعض المرات غادي يجيكم لونو ماشي حمر بحال هكا. انا ولقانه نهار تتبان لي التحميره تنديرها، بانت لي التحميره غابره كندير كنكتفي غير بالزعفران. وها هو وجد.
اسرع وكله تقدري ديريها وتجيك بنينه وديرها ترافقيها مع المشويات ولا مع الحوت مقلي ولا باش ما بغيتي. كنتمنى تكون عجبتكم هاد لا سالاد وتجربوها وتردوا عليا الخبر. هانتوما كتشوفوا كي كتجي دايره. كنتمنى يكون كيبان لكم مزيان. الرز ماشي مسلقه، رز مسلوق مزيان مزيان، لحقيتاش انا كنخلو غير كيشرب ديك لاصوص صافي وتنحيدوه. كيف قلت لكم اللي بغى رز كلاصي يديرو. ها هي واجده السلطه ديالي، كتكال بارده وكتكال دافيه، ماشي بالضروره تكون سخونه. بارده انا كنجبدها من الثلاجه وكناكلها. نطفيو عليها وجدات وندوزو نكملو السردي. الشراكي هانتوما كتشوفوا مغسولين مزيان، محيد ليهم هاد الشوك، محيد لهم هاد الشوك اللي كاين هنا. كنشدوه كيف نقول لكم، الا كنتو هاد لاصوص بغيتو تدخلوها في الثلاجه ما تقيسوهاش بيديكم، الا قصتوها بيديكم غادي تحماض. انا عارفه راسي ما غاديش تبقى في الثلاجه داكشي علاش قيسها بيدي. كنشد كندهن شويه، هانتوما كتشوفوا غير كندهن ماشي هذيك راه. هادو اللي بغيت ندير بالرز، كنشد كندير الرز بحال هكا وتندير عليه خطو هكا، ندير شويه د القمع هكا وتنحطهم في شي طبيصيل حتى كتجي حتى كنسالي. هذا بالنسبه اللي بغيت نديرو فيه الرز، وغادي نوري لكم الاخر اللي بلا رز. جربوا هاد الطريقه وردوا عليا خبر. وصحاب لي ديزلايك، نتوما مازال كاع ما جربتو درتو ديزلايك، مازال كاع ما كتشوفوا الفيديو، مازال كاع ما كتكملوه. واك بعض المرات عرفتي كي كنحط الفيديو ما كايناش حتى 3 ديال الدقائق ديزلايك. المهم الله يهديكم، الله يهديكم علينا. راه ديزلايك ما كتنقصش من العمر، راه والو عادي بحال الجنه، زعما ما كاين حتى مشكل. وبالنسبه للناس اللي كيسولوا فيا الله يجازيكم بالخير، زعما كتفرحوني بزاف بزاف، خصوصا لي كومونتير اللي قريت على الطنجيه. الله يجازيكم بالخير وشكرا بزاف بزاف. انا راني بخير وعلى خير. راجلي راه سال الحجر الصحي ديالو، غير بحكم انا ما درتش. هاد بيبي راه مصدعني، هاد بيبي راه تيقلب عليا بحكم انا ما درتش التيست بحالي بحالو. داكشي علاش باقي الحجر الصحي عندي فيه مازال 2 جوغ. بنتي الصغيره راه جبت بنتي الصغيره لحقيتاش فريمون توحشتهم بزاف بزاف. ولادي الاخرين حيت كيمشيو للمدرسه كيكون الكونتاكت مع الدراري ما قادين على تقليد ما جبتهمش، ولكن مبقى والو ان شاء الله. لاندي ان شاء الله كلشي بخير. هادو بالنسبه للشراكي ديال الرز، غادي نحبس الشراكي ديال الرز وغادي نديرو الشراكي الاخرين عاديين. الشراكي الاخرين اللي قامه حتى الا بغيتو تكثروها غير كثروها، راه ما كتجيش في الفم باينه. بالنسبه لديال اللي قامه هادي كتعمروهم، ديروا نتوما على قياسكم شحال بغيتو ديال اللي قامه في الوسط وشحال قديتو ديال اللي قامه. كاين اللي غادي يقول واش السرديل كيصبر في الكونجيلاتور. الا درتي ليه الاقامه ديالو كلشي، من الاحسن ما تفوتيش واحد السيمانه، من الاحسن في نظري. ولا كان بحال دابا مثلا انا الا قليتو وجاني كيف قلت لكم فاش كيجيني كثير السردين كنديرو في الثلاجه و تدوز واحد لا غد ليه كنعاود نسخنو ولا شي حاجه بحال هكا. المهم من الاحسن ما يتعطلش في الفريغ. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. دابا غادي نشد هاد السردين اللي عمرت وغادي نديرو في الدقيق. نعم بدرة. وغادي نديرو في البيض. انا باش ما كيتوسخوش ليا يدي تندير الدقيق كله، عاد كندير البيض وكنديرو كيتصفى في واحد الشبكه باش ما كيهش ليا الشابلور كثيره. هذه هي لا تكنيك اللي كندير دابا، غير باش نصور لكم دغيا درت هكا
صافي. وكندير الشابلور، وهذه هي الوصفه اللي قلت لكم كنديرها بطريقه واعره، هي هذه. ومن بعدها المقله الزويته تكون كثيره، ما يكونش داكشي ناشف. وكذلك هذا السردين اللي فيه غير الاقامه حتى هو كندير هكا. كيف قلت لكم فاش انا كي كنخدم كندير كلشي في الدقيق، عاد كندير البيض، كندير السردين كيتصفى في واحد الصفايه باش ما كيهش ليا البيض كتير، عاد كنديرو في الشابلور باش كتبقى ليا الشابلور نقيه. الشابلور درت فيها زعتره ودرت فيها الملحه. ومنين نبغي نقلي باش ما نطولوش، منين نبغي نقلي الفيديو غادي نتلاقاو باش تشوفوا كيفاش كيجي منين كيتقلى. غادي نوريكم في هذا الفيديو الشليضات اللي درت. كيف قلت لكم غير داكشي اللي كان عندي في الدار. انا راني السردين اللي جابتو ليا غير جارتي، غير بداكشي اللي كان عندي في الدار اشنو وجدت الغدايه. غادي نبقى هكا بيان سور تنسالي هاد السردين، تنسالي ليه هاد الشابلور والبيض والدقيق، ونتلاقاو. كنظن اذا درتو هاد الوصفه غادي تعجبكم، وكونوا على يقين بانكم غتبداو تاكلوا. واللي ما عرفكمش اشنو دايرين ما غاديش طيح ليه على بالو راكم دايرين السردين بهذه الطريقه. نتلاقاو منين نسالي منين نبغي ندوز نقلي ان شاء الله. كنت كنقاداتي وانا نقول علاش لا نشارك معكم هذه اللقطه. كاين بزاف الناس كيعرفوا، كاين بزاف الناس يقدروا ما يعرفوهاش، خصوصا اللي يلاه تزوجوا وقالوا بسم الله في الدنيا. بطاطا كنشدها كنحكها بهذه الحكاكه غليظه، قزبر ومعدنوس، وكنزيد عليها واحد البيضه ولا جوج بيضات على حساب انا ثلاثه ديال البطاطا. غادي ندير فيهم بيضه ولا جوج بيضات الا كانوا صغار. وكندير ملحه، كندير بزار، كندير شويه ديال الزعفران. ومنين نبغي نقليها نوري لكم كيفاش كنقليها. انا ملي كنبدا نقلي الحوت كنقلي كلشي كاع داكشي اللي بغات تقلى في دقه. صافي فكره وسلام، قلت نشاركها معكم علاش لا، بالنسبه لشي حد مازال ما تعرفش ولا. دابا غادي نقلي هادو كي كتشوفوا الزيت درتو طالع. بغيت نوريكم غير كيفاش كيجيو في القلي، كيفاش كيتنفخوا. هذا والله العظيم الا شحال من واحد كلا تيقول لي ما يمكنش نكونوا كلينا السردين. والله العظيم الا كليتيها السردين انت. كيتنفخوا تيجي داكشي مقرمل، يا سلام. انا ما كنديرش في الفريتوز، كنفضل هكا باش كنسالي من هاد الزيت كنحيدو. بالنسبه مازال ما درتش فيها البيض، نسيت كاع البيض. بالنسبه لهذيك البطاطا المشاككه كي كنقولوا لها حنايا، كنخلط هادشي مزيان. القامه اللي قلت لكم راه درتها فيها. منين كنبغي نقلي كنوقف بمره حدا البوطه، ما كنبقاش باش كنحط كلشي سخون في دقه. كنشدهم بحال هكا، كنشدها بحال هكا وكنديرها في الزيت. حاولي ملي تبغي تحطيها تنزلي يديك، ماشي تضربي بها، راه ما تحرقو ما والو. كنجي السردين كنقلبو، شوفوا كيفاش كيجي محمر. اللي لداخل راه كلشي طايب.
نتلاقاو منين نطيب باش نوري لكم. المهم من بعد ما قليت وساليت هانتوما كتشوفوا كيفاش تيجو فريمون مقرملين. تسمعوا الصوت ديالهم. هنا درت اللي ما فيهش لاصوص، سمعوا هو كيفاش كيقول. والله العظيم الا فكره رائعه، جربوها. هذيك بطاطا ها كيفاش كتجي. هاد لا سالاد درت فيها لي بات والطون وطوماط سيريز والمايس. هنا درت الرز اللي قلت لكم. هنا درت شويه ديال التكتوكه الراجلي، درت شويه ديال الباربه، وغادي يكون هذا هو غدايا ان شاء الله الرحمن الرحيم اليوم. المهم تقاسمت معكم هادشي اللي كتب الله، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرين. الا بغيتوا لي غوسيت ديال السردي خلوا لي في لي كومونتير باش نقاد لكم، ندير معكم تقريبا كاع داكشي اللي كنقاد به. علاش لا ما نخسر والو، يكفي بانكم تقولوا لي بانكم انتريسي. سلام. نتمنى اللي مازال ما تابوناش يتابونا، ان شاء الله نوصلوا ل 100,000. علاش لا، ما بقى لينا والو، بقى غير شويه. الله يحفظكم ليا، وشكرا بزاف بزاف، والله يكبر بكم ولا يخطيكم عليا، والله يحفظكم.